بغيتهم انا يعطيهم اقصى عقوبه هاد الناس هادو. من وقفوا عليه يقول له جبد داكشي اللي عندك. باش وقفوا عليه بالطوموبيل؟ وقفوا عليه بالطوموبيل براكه بالطوموبيل، قال بالنفساس. كيما يتموا ديك البنية ويتموا داك الوالدين ديالو وهذا، بغيتهم يعطيهم اقصى عقوبه. هادو راه ما حاشا واش يكونوا مسلمين اخويا، اش داروا خوهم هاد القتل هذا اخويا. لا على سلامتكم بعدا. الله يسلمك اخويا. اللحظة اللي سمعتوا بان القبض على العصابة شوية بردنا اخويا، وشوية دابا مزيان ملي سمعنا متشدوا وهذا، ونطلبوا من الله من درك الملكي وقفوا معنا وتضامنوا معنا. هاد الناس ما نعسوش، راه تشدوا هاد المجرمين عاد نعسوا هاد الناس، الله يرحم لهم الوالدين. وتنشكر درك الملكي بزاف، تضامنوا معنا وقفوا معنا هاد الناس هادو بزاف. كيفاش بقات العائلة ديالو؟ العائلة ديالو الحالة مساكن لا يرتدى، راه باقي مساكن نفسيا. واني دابا من سمعوا هاد المجرمين تشدوا راه دابا شوية القلب بدا يبرد شوية. من ما كانوش باقي المشدود راه كان كلشي مريض كلشي داير. واخا كيفاش تلقيتوا الخبر ديال انه تم القبض على هاد العصابة؟ جات اختي الصباح، جات لهنايا للدرك الملكي وقالوا لي راه شنو كاين، راه لقينا القبض على دوك الناس اللي قتلوا الراجل ديالك. واختي دابا عاد ولا شوية النفس ديالها عاد ارتاحت شوية، ونطلب انا من الدرك الملكي الله ينصرهم، الله ينصرهم. واخا تقدر تقربنا شوية من العملية اللي وقعت ديال هذه الجريمة؟ العملية الجريمة خويا اللي وقعت هذا خويا براكات كريساج اخويا، بغا يكريسيو، فهمتيني؟ بغا يكريسيو اخويا هاد الناس هادو، بغا يكريسيو. وقفوا عليه تيقول له جبد رزقك جبد رزقك جبد رزقك، هو تعافر معاهم مسكين ما بغاش يجبد رزقو، عنده شي حاجة قليله شي 4000 درهم ولا دايرة مسكين في جيبو، تيخدم هو راه خطاف، راه عارفو العالم عارفو مسكين. تقاتل معاهم شي تيخبط من الله، واحد مشى معاه قدامه وجا الضرب كامل كله الله. بعض رواد التواصل الاجتماعي داروا واحد الصورة ديال واحد الشخص اللي كلاو ضربوه بالشاقور، واش هذيك الصورة ديال الضحية مسكين ولا ماشي ديالو؟ ديال داك اللي مشى للخا؟ مشى للخا. لا ماشي هو، ماشي ديال الضحية هذيك. الضحية مضروب من اللور، الضحية من القدام ما مضروبش، مضروب الضحية من اللور، الضحية ضارب منه من اللور اخويا، الضحية مغدور من اللور اخويا، ما ضاربنوش مواجهة نيشان، غادرينه من اللور. وتنطلب الله انايا من الناس المسؤولين، الناس الكبار، تنطلب يعطيهم اقصى عقوبه هاد الناس هذا، حقاش يتموا جوج عائلات يتموا بنيه باقا عندها 6 شهور مسكينه باقا صغيرة، ويتموا تا هو، ويتموا تا اختي مسكينه باقا صغيرة، باقا عندها يلاه شي 25 عام ولا 28 عام عند اختي. نعرفوا ان الجريمة وقعت نهار الاربعاء، 5 ايام هذه كيفاش دوزتوها؟ دوزنا اخويا جحيم اخويا، باقي البكاء باقي سميتو، ما كاينش شي واحد باقي في الدار، الناس باقا بالبكاء، باقا الناس يجيو عندنا، باقا الناس سميتو. وتنطلب الله الناس اللي بارطاجيو معانا واللي عاونونا وهذا، شكرا لهم بزاف، شكرا لهم بزاف. كيفاش تعاملوا معكم الدرك الملكي مع الاخت ديالك مع الزوجة؟ تعاملوا معنا احسن محاسنه، احسن محاسنه تعاملوا معنا الدرك الملكي، لا في الجريمة الهي لا كلشي، خداو العين المكان مشاو، خداو الاجراءات ديالهم. هاد الناس وقفوا معنا من نهار الاربعاء هما واقفين تشدوا المجرمين. كانت عندكم ثقة كبيرة في الدرك الملكي؟ عندنا ثقة بزاف في الدرك الملكي، شكرا لهم بزاف. والله في هذه المدة دغيا، شكرا لهم بزاف، الله يعطيهم النصر، شكرا لهم بزاف. بالنسبة للمسكينه الام ديال الضحية كذلك الاب ديالو العائلة ديالو، اللحظة ملي سمعتوا بان تم القبض على العصابة كيفاش كان الشعور ديالهم؟ تقريبا نقول لك اخويا حسن، العائلة ديالهم ساكن بعد تقريبا راه باقي ما سامعناش، حنا نعيطوا لهم العائلة ديالهم، فهمتيني؟ العائلة مساكن ما سامعناش، العائلة ساكنة في الرمل بعاد بزاف اخويا حسن. لا حاله ما حات الله اخويا حسن، كنت تشوف هذاك الشيء راه انت تبكي بالبكا العائلة ديالهم. هاد الاشخاص هادو يعني واش ديما تيديروا هاد الكريسه؟ هاد الاشخاص راه ديما، هاد الاشخاص ما ديروا النسيبين بحالكم مسكين، راه ديما يديروا هاد الاشخاص هادو. ما كانش عندكم الشكوك النهار الاول فيهم؟ ما عندنا شكوك، حنا ما عندنا شكوك. تيقول لك شي وحدين براوهم بشي طوموبيله، حنا ما عرفناش الحقيقة، دابا عاد عرفنا الحقيقة اللي كاينه. الناس من الحقيقة باش يعرفوا الناس من الحقيقة خويا. السيد اللي كان مع راكب مع نسيبي، كان اللي هربوا مساكن، هما اللي قالنا راه شنو وقع شنو وقع شنو وقع شنو وقع به؟ ها؟ وقع من وقفوا عليه تيقول له جبد داكشي اللي عندك. باش وقفوا عليه بالطوموبيل؟ وقفوا عليه بالطوموبيل براكه بالطوموبيل، قال بالنفساس. تيقول له جبد داكشي اللي عندك، نسيبي ما بغاش يجبد داكشي، بقى يتعافر معاهم. هبطوا اشخاص اخرين من الطوموبيله من الارض يخبطوا به بالسيوف، وهو شواقم بالله. ما كانش علاقة معاهم. ما عنده علاقة هذاك السيد، مش عارف شي واحد تمايا. الدولة شي هضره قالك بان عنده شي علاقة مع شي واحد. ما عنده شي علاقة السيد، تيمشي تيدي الدراري يجيبوا ترعى في البليات، يجيبوا بنات يجيب البلية من تما يشرب وهذا. هادشي اللي كاين، ما كاينش شي حاجة، ما كاينش شي علاقة بشي واحد ولا شي حاجة يقول لك شي حاجة خويا حسن، راه ما كاينش شي علاقة بشي حاجة اخرى. السيد راه وقفوا عليه براكاو، بغا يكريسيو، بغا يديروا رزقو. السيد متعافر معاهم، mais ما بغاش يدخل معاهم، بقى يخبطوا فيه اخويا حسن. صافي هادشي اللي كاين. الخاطر ديال الزوجة ديالو اللي هي الاخت ديالها كيفاش دايرة مسكينه الان؟ والخاطر ديال الاخت الزوجة مسكينه ما عندها ما دير، الشيء اللي قدر الله، الشيء اللي قسم الله. دابا برد شوية شوية، الحمد لله الحمد لله الحمد لله. بغينا ناخذوا، بغيتهم انا يعطيهم اقصى عقوبه هاد الناس هادو، كيما يتموا ديك البنية ويتموا داك الوالدين ديالو وهذا، بغيتهم يعطيهم اقصى عقوبه. اخويا محسن، من النهار اللي وقعت الجريمة وانت كتجري وتبكي اخويا، بقى فيا داك السيد، بقى فيا داك السيد، ما قتلوش. ما العلاقة بينك وبين نسيبك بزاف؟ نسيبي راه بحال خويا، راه ملي قالت لي تناسبوا راه توارثوا، راه ساكن حدايا مسكين، وانا وياه معاشرين، نجلسوا في دار وحده، راه حدا خويا، راه فارقنا على الحيط. تنقول لك اخويا سميتو، ماشي شي انسان دارك السيدة ولا مات موته ما يبقاش فيك اخويا حسن. حنا راه مسلمين اخويا حسن، راه مسلم بحالنا، الدم اللي تيجري فيه راه تيجري في الاخر اللي قتلوه اخويا حسن. حشومه عليهم. اخر مرة صيفط شي audio؟ اخر مرة مع 11 الليل مسكين صيفط لي audio، قال لي عيط له البارح، قال لي مسكين، قال لي نسيب راه كان عندي شي شغل، قال لي النسيب ديالي راه كان عندي شي شغل، وعيط لي اخر قال لي فين جالس؟ قال صافي واحد القهيوه. هو قال لي صافي انا في دار بعمري جالس مع صاحبو النيت اللي كان معاه. دابا اليوم تنشوفوا حقا الدرك الملكي قام واحد المجهودات كبيرة ايقاف في طرف وجيز، تم فك اللغز هذه الجريمة. اليوم ربما غادي يتشفوا من الجنايات. شنو بغيت تقول للعدالة خاصة النيابة العامة؟ تنطلب النيابة العامة وتنطلب العدالة، اعطيهم اقصى عقوبه هاد الناس هادو. هاد الناس راه ماشي بشر اخويا، هاد الناس هادو راه ما حاشا واش يكونوا مسلمين اخويا، داروا خوهم هاد القتل هذا اخويا، حاشا واش يكونوا مسلمين اخويا. المسلمين ما يديرش خوك بحال خويا اخويا، المسلم يضرب خوه بشي حاجة، يضربو ببونيه، يضربو سميتو، حشومه كاع اخويا. ديك الطريقة البشعة ماشي طريقه بشعة، طريقه حيوانية اخويا. داروا هادشي اللي داروا هاد السيد هذا، حشومه عليهم. وهادشي كان من اجل السرقة، من اجل ال agressage، من اجل السرقة ومن اجل ال agressage اخويا. هاد الناس هذا ما بعينهم حتى شي حاجة اخويا. تمثيل الجريمة واخا طلقوا واحد الاشاعات يقول لك نسيبي كدا كان جالس مع شي وحدين واعرين ولا شي حاجة، ما كاينش هادشي كامل، ما كاينش. اعاده تمثيل الجريمة كتعاود تقول اعاده تمثيل الجريمة. اخويا شنو نقول لك، اللي عطا الله عطا اخويا. دابا اللي المرحوم دفناه هو هذا اللي عطا الله عطا اخويا. رسالة للمركز القضائي الترابي بمدينة سيمان. شكرا لهم بزاف، شكرا لهم بزاف، شكرا لهم بزاف، ضامنوا معنا وقفوا معنا، شكرا لهم كامل. اللي بارطاجاو واللي حقا ضامنوا، الناس اللي ضامنوا معنا واللي وقفوا معنا وكاع اللي وقفوا هذه العملية، الله يجعل بيزازيهم بخير.